Salam alaikum. Donc, l'exercice 2 sur les manipulateurs de flow. Ok. Il y a donc une sorte de deux questions. Donc, première question, écrivez un programme C++ qui effectue la lecture d'un nombre entier au clavier et l'affiche en octal et en hexadécimal. Utilisez les deux possibilités existantes. Aussi, les caractères alphabétiques hexadécimales devront être affichés en majuscule. Bien, donc tout simplement غنستعملوا دوك les fonctions اللي تعرفنا عليهم bien sûr في الكور. اوكي bien donc اول حاجه bien sûr نديفيني بيبليوتيك اللي غنستعمل donc دياز include iostream et bien sûr deuxième bibliothèque هي iomanic donc دياز include iomanic متفقين bien tout simplement غنديرو using le mot using. Pourquoi كنستعملو using parce que يعني toutes les fonctions اللي كاينين هادي كنستعملوهم directement. اوكي using نامي space std point virgule et bien sûr fonction principale main int main les parenthèses et les accolades. Bien, retourne 0 dans la fin de la fonction main, retour 0 point virgule. Bien, donc bien sûr شنو قال لنا bien sûr l'exercice قال لك bien sûr كتب لي واحد البروغرام سي بليس بليس شنو كيطلب من ليتيزاتور يسجل لي واحد النومبر اونتيي. اوكي ومن بعد تافيشي ليه بالاوكتال وبالهيكزا ديسيمال. اوكي بيان وقال لك استعمل الطرق بجوج اللي عرفتي بيان سور هذوك لي فونكسيون اللي تعرفنا عليهم. بيان سور تعرفنا على جوج ديال لي فونكسيون اولا بيان سور 3 فونكسيون كان متعلقين بيان سور كانت عندنا ديس وهيكس واوكت. اوكي وبيان سور تعرفنا على سيت باز بيان سور لي فونكسيون سيت باز اللي بيان سور كتعوضهم كاملين. متفقين باردو كتعوضهم كاملين. بيان دونك نعطيكم رابيل بيان سور تعرفنا على سيت باز وبيان سور سيت باز شنو كنكتبو بيان سور اونتر بارونتيز بيان سور لا باز اللي خدامين فيه سواء غيكون بيان سور 8 اولا 10 و 10 و غيكون 16 لا باز بيان سور هيكزاديسيمال. وهادشي بيان سور راه كيكافئ لي فونكسيون هما هاد لي فونكسيون يعني ايكيفون لي فونكسيون بيان سور اوكت يعني اوكت يعني غنعاود ب 8 et bien sûr la fonction décimale يعني 10. اوكي 10 ou bien sûr hex يعني hexadécimal. اوكي بيان دونك tout simplement غنستعمل bien sûr هاد الميثود اللي غيكون bien sûr بهاد لا فونكسيون سيت باز و bien sûr سيت باز كاينه في البيبليوتيك اي او مانيب وهاد لي فونكسيون هادو ثلاثه كاينين فين في اي او ستريم. متفقين هادشي تعرفنا عليه bien sûr. بيان دونك اول حاجه نديكلاري واحد الفاريابل مثلا نسميه اكس دو تيب انت. اوكي يعني اونتي et bien sûr طلب من ليتيزاتور يعطيه ليا يتيزي ليا دونك سي اوت دونك سيزير ان اونتي سيزير ان اونتي. اوكي بيان دونك هادشي بيان سور راه ساهل بزاف. اوكي غير عافاكم يعني ما تبقاوش غير كتشوفوا الفيديو بلا ما تطبقوا حاولوا تطبقوا هادشي. اوكي طبقوه باش بيان سور تضبطوا متفقين وتعقلوا عليه. بيان سور نخزنوا في اكس بوين فيرغول تري بيان. دونك دابا شنو غادي ندير غنستعمل بيان سور الميثود ديال هذا الاول ديال اوكت و هيكزاديسيمال. بيان سور ديسيمال ما غنحتاجوهاش. متفقين دونك نقدروا نستعملوهم مي ما كاينلاش. متفقين بيان دونك تو سامبلومون نقول ليه سي اوت دونك كتبوا هنا واحد بروميير ميثود دونك نديرو هنا بروميير ميثود. اوكي دونك اند لاين يعني روتور على لين او بيان سور شنو غنديرو نسي اوت tout simplement غنافيشي بيان سور هاد اكس ولكن باش نافيشي بعدا بالاوكتال دونك غنقول ليه اكس اكس اون اوكتال اي بيان سور tout simplement غادي نقول ليه بيان سور دابا غنتعيط على لا فونكسيون اوكت قبل من بيان سور نكتب الفاريابل ومن بعد نكتب الفاريابل اللي هو اكس وبيان سور اند لاين لا ميم مانيير غنديرو بيان سور بالنسبه لهيكزاديسيمال. اوكي دونك بيان سور اكس اون هيكزاديسيمال et هنا بيان سور غندير x ou bien sûr x en ligne tout simplement. Donc la même manière bien sûr بالنسبه للدوزيام
méthode. OK. Donc deuxième méthode tout simplement ندير واحد اونتي سلاش ان يعني روتور على لين. غير الفرق ما بين هذه وهذه بيان سور هاد اونتي سلاش ان تعرفنا عليها خاص تكون وسط الميساج يعني اونتر لو دو ايغويمي اي بيان سور مي اند لاين عباره عن فونكسيون كاينه في ايو ستريم. متفقين؟ هادو راه بحال بحال اونتي سلاش ان ولا اند لاين بحال بحال. متفقين؟ بيان دونك سكوند méthode. Bien sûr شنو هو bien sûr هنا tout simplement x en octal a هنا tout simplement غنستعمل هاد الفونكسيون سيت باز. متفقين؟ ايوا دابا ندير اوكت سيت باز وبيان سور اونتر لي بارونتيز كنكتب بيان سور لا باز اللي غنخدم فيه اللي هو 8 اي لا ميم مانيير بالنسبه ليكزاديسيمال اللي غندير 16. متفقين؟ بيان صاي دونك وبيان سور غادي اكزيكوتي البروغرام ديالي ونشوف هادشي واش صحيح. بيان donc par exemple نسيتي ليه 13 par exemple 13 ou bien sûr 13 تعرفنا عليها bien sûr في bien sûr في l'exemple ان 13 هي بالاوكتال هي 15 و bien sûr بالهكزاديسيمال هي دي بوتي دي. مي اتونسيون شنو قالوا لينا؟ قالوا لنا واحد الحاجه مهمه. شنو هو l'exemple اللي لا قال لك لي bien sûr l'alphabet او الحروف لي ليتر يكونوا ماجيسكيل. يعني باش يكونوا ماجيسكيل دونك تو سامبلومون كنستعملوا الفونكسيون اللي كتحاول بيان سور ليكتي ماجيسكيل هي ايبركاز ايكيب ايبركاز. اوكي دونك كتبها لكم هنا اي بيركاز. اوكي بيان دونك ايبركاز نستعملوها بيان سور باش يكون عندنا ديك لافيشاج اون ماجيسكيل. بيان سور غيكون غنستعملو غير في بالنسبه للهكزاديسيمال دونك كتبوا هنا ايسي ايبركاز. بيان سور الا كتبتو غير مره صاي دونك هادشي كامل اللي غيجي من بعد غيكتب اون ماجيسكيل. متفقين؟ بيان دونك ندير ليكزيكسيون بيان سور باش ناريتي لو مود ايبركاز يعني ناريتي الماجيسكيل تو سامبلومون شنو كندير نو ايبركاز وي و نو. تعرفنا على هادشي. بيان دونك سيزي ان اونتي باغ اكزومبل 13 يعني اي بيان سور لاحظوا معايا عطاني بيان سور 15 هو بيان سور بالاوكتال وبيان سور غروند دي بالهكزاديسيمال و 15 لا ميم مانيير 15 اي دي. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا. بيان سور بروميير كيسيون في هاد ليكزارسيس. اوكي بيان دونك نمسح وندوزو دوزيام et question, deuxième question. Et donc, la deuxième question, écrivez un programme C++ qui permet d'afficher une suite de chiffres et leur correspondance en octal ou en hexadécimal, okay, selon le choix de l'utilisateur. Se forme d'un tableau à deux colonnes. Okay? Bien, la colonne de gauche contient les chiffres décimaux et celle de droite les correspondances empli du choix de l'utilisateur caractère H ou OO. اوكي يعني لا سيزا اللي هي l'utilisateur H donc يعني hexadécimal سيزا اللي هي O donc يعني octal. Il faudrait lire au clavier deux entiers. Le premier pour le premier chiffre donc première bien sûr entier يكون متعلق بالpremier chiffre de la suite et le second pour le nombre de chiffres affiché par bien sûr par exemple عندنا واحد l'exemple donc لاحظوا معايا par exemple الشوا عطاني h يعني l'utilisateur قلت لي عطاني لا باس عطاني h يعني هيكزاديسيمال وقلت لي عطاني premier chiffre عطاني 15 وعطاتي قلت لي عطاني nombre de chiffres عطاني 4 donc tout simplement خصني افيشي لي واحد طابلو كوم سا بحال هكا. متفقين؟ باغينا طابلو كوم سا بحال هذا. متفقين؟ بيان دونك بالنسبه بيان سور بروميير شيفر اوكي او نومبر دو شيفر خاص نورمالمون يكونوا بيان سور بجوجهم بوزيتيف وي نو. هذاك الشيء علاش بيان سور غنديروا هذيك الميثود ديال غارونتي. اوكي الغارونتي يعني تو سامبلومون غنخص ناخذوا داك الشيء اللي بغينا. متفقين؟ بيان دونك هنا نجيو البروغرام ديالنا تو سامبلومون غنديكلاري واحد جوج ديال لي زونتي. اوكي يعني انت تجيب انت اكس و ايغريك باغ اكزومبل اكس فيرغول ايغريك. اوكي اي بيان سور غنديكلاري واحد كاركتير. علاش كاركتير؟ حيت بيان سور غناخذ فيه لو شوا ديال لا باس. اوكي باسكو عندنا لا باس سوا غيسيجي ليا غرو اش ولا او. اوكي بيان دونك غنقول لي بيان سور باغ اكزومبل غادي نسميه شار. بيان سور شار نسميه مثلا سي باغ اكزومبل سي. اوكي بيان دونك اول حاجه بغيت لا باس دونك تو سامبلومون نكتب بيان سور سي اوت نقول ليه دوني لا باس ولا سيزير ولا دوني بحال دوني
la base. Donc on dit bien sûr O comme ça par exemple, comme ça, une grande O pour octal et bien sûr on dit entre bien sûr un simple code, on dit H pour pourquoi pour hexadécimal تفقين bien tout simplement شنو كنقول ليه يعني يعطيني او ولا اش لا عطاني او راه كان كيقصد الاوكتال عطاني اش راه كيقصد الهكزاديسيمال اي بيان سور غادي نشدو في سي ان سي ان بيان سور فينا نخزن في الفاريابل لي دوجي تيب شار يعني كاركتير سي بوان فيرغول مي اتونسيون ردوا معايا البال باغ اكزومبل ليتيزاتور مبغاش يعطيني بغا يجربني ما عطانيش او لا اش اوكي دونك في الحاله بيان سور نورمالمون خصني نقبل دونك داكشي علاش نديرو الكارونتي يعني ندو وبيان سور هادشي غنديرو دو et bien sûr while متفقين وبيان سور بالنسبه للكونديسيون باش بيان سور لا ما عطانيش او لا اش خاصو يعاود لي نفس الفراز يبقى يقول لي عطاني دوني هادشي يعني ما عطاش او لا اش غيبقى يعاود لي نفس الفراز دونك تو سامبلومون شنو غنقول ليه سي بيان سور سي مالو ديفيرون ا كاركتير او بيان سور ردوا معايا البال هنا راه درت لكم او وماجيسكيل ماشي مينيسكيل ماجيسكيل متفقين او بيان سور اولا الا كان سي ديفيرون بيان سور هنا ما عرفناش واش او ولا اي هذه بالنسبه بيان سور هذه هي او وبالنسبه لاي دوبل امبرسنت بيان ما عرفتش دابا نتوما كتسائلوا علاش درت او دونك نعرفوا حنا بيان سور انا باقي دابا ما عرفتش واش او ولا اي دونك غادي نشوفوا بيان سور واش صحيح ولا لا بيان دونك سي ديفيرون ا اش كروند اش بيان دونك لاحظوا معايا مزيان باغ اكزومبل سي زاليه بيان سور يعني ديفيرو هذه اولا هذه دونك نجربوا بيان سور شي دائما ليكزيكسيون بيان سور انا على ما كنعتقد غتكون او دونك حنا نجربوا مثلا غنعطيه او الا عطيتو او غيبقى يعاود لي نفس الفراس دونك بيان سور غتكون اي متفقين دونك هنا بيان سور اي ماشي او متفقين هنا اي دوبل امبرسنت يعني دائما ليكزيكسيون بيان سور باش نعرفوا فين عندنا بروبليم بيان دونك ليكزيكسيون دابا غيقبلها بيان سور نعطيه شي حرف اخر ومن بعد عاد نجرب مثلا عطيتو اش اش قبلو وي حيت كاين اش نعاود نجرب نعطيه مثلا كروند اف دونك لاحظتوا معايا كيبقى يعاود لي نفس السميتات ملي نعطيه اش غيقبلو متفقين ياك دونك لاحظتوا معايا نعطيه مثلا ما قبلوش بي ما قبلوش اف ما قبلهاش ولكن فاش نعطيه اش قبلها متفقين بيان دونك هذا بيان سور هو الهدف اولا لوبجيكتيف ديال هاد دو وايل اوكي ماشي بالضرورة هذا بالضبط مي بيان سور كتستعملها بزاف ديال الحوايج بيان دونك لا ميم مانيير غناخد بيان سور بروميير شيفر و لو نومبر دي شيفر اوكي يعني نكوبي هادشي دونك بيان سور هنا غنقول ليه بيان سور كوا هنا بيان سور لو نومبر le premier chiffre donc ok donc programme donc هنا نقول لي saisir premier chiffre non découpage bien et bien sûr بالنسبه هنا فينا نخزنوا في x par exemple اوكي وبيان سور بالنسبه لهنا الكونديسيون العكس دونك انا بغيتو بوزيتيف غنقول الا كان x نيجاتيف الا كان x انفيريور ستريكتومون ا 0 باغ اكزومبل يعني بروميير شيفر يقدر يعطي ليا 0 دونك بيان سور هنا انفيريور ستريكتومون 0 اي لا ميم مانيير بالنسبه بيان سور باش ناخذ لو نومبر دي شيفر اوكي دونك هنا بيان سور غنخزنوا في y و بيان سور هنا شنو غنكتب ليت نبغاو اي بيان سور سون لو نومبر de quoi du chiffre bien donc saisir le nombre du chiffre bien متفقين très bien donc دابا حصلت على الشوا ديالو يعني واش اوكتال ولا هيكزاديسيمال وحصلت على بيان سور كوا
بروميير شيفر حصلت على لو نومبر دي شيفر. اوكي دابا شنو بقى لي بيان سور خاصني تو سامبلومون دابا نكتب ليه بيان سور الطابلو. مي الطابلو لاحظوا معايا كيفاش بغاو طلبوه مني بهاد الشكل. باغ اكزومبل قال لك لا عطاه ليه اش 15 4 غيتافيشي بحال هكا. لاحظوا معايا هنا الترتيب كيكونوا 15 16 17 18 متفقين بيان. دونك تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان، لاحظوا معايا مزيان. دونك هنا 10 هيكس يعني اول حاجه هنا بيان سور لاحظوا معايا عندي 1 2 عندي بليس موان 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 5 موان اي بيان سور بليس. دونك غندير هنا واحد سي اوت، ندير واحد الميساج يعني اللي غيكون بسيط بليس موان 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 بليس موان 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 اي بليس بيان اي بيان سور اند لاين اند لاين بوان فيرغول بيان. دونك شنو درت دابا لاحظوا معايا مزيان شنو درت. تو سامبلومون درت هاد الخط الفوقاني متفقين. دونك دابا غنتيستي. علاش غنتيستي على حيت اللي دابا اللي غيتحكم ليه هو لا باج واش او ولا اس. دونك تو سامبلومون غنقول ليه اف اوكي اف لا كان اكس او لا باردون سي ايغال كاركتير اش نبداو ب اش باغ اكزومبل اوكي. دونك تو سامبلومون غدير لي هادشي ايلس بيان سور هنا ندير ايلس بيان سور ايلس اللي عطاني العكس ديال اش اللي هي غتكون او متفقين حيت بيان سور هادو هما جوج ديال لي شوا اللي كاينين اش ولا او متفقين بيان. دونك لا كان بيان سور اش تو سامبلومون غنكتب واحد سي اوت وهنا بيان سور غنشد هادي ندير لها كوبي كولي اوكي. هنا بيان سور تو سامبلومون هنا نحيد هادي وهنا غندير بيان سور شنو كتبوا لي هنا كتبوا لي غير 10 هو الاول. دونك هنا 10 هنا بيان سور غتكون هكس متفقين بيان. دونك هنا بيان سور ما كاينش هذا كاين كوم سا كاين هاد السيغمو فيرتيكال وكنا كذلك هنا كذلك متفقين بيان. دونك دابا بيان سور غادي من بعد دابا عوض ما نبقى بيان سور نكتب بزاف ديال الحوايج حيت علاش حيت هاد لو نومبر ديال لي شيفر يقدر يكون كبير. دونك بيان سور باش نحل المشكل غنستعمل بوكل متفقين غنستعمل بوكل. غنقول لي فور مينيسكيل باردون فور. دونك بيان سور غندير واحد الكونتور انت اي ومنين غنبدا تو سامبلومون من بروميير شيفر يعني غنبدا من اكس غوصوا اكس. ولكن فين غنوصل لاحظوا معايا مزيان هنا شحال من نومبر درت يعني كنبدا من هاد بروميير شيفر وكنمشي بيان سور 15 16 17 18 يعني كيفاش غنحصل على 18 يعني 15 بليس 1 15 بليس 1 بليس 1 يعني حصلت على بيان سور 1 3 فوا اوكي. يعني تو سامبلومون اشنو غادي ندير غندير بكل بساطه انت اي يكون انفيريور اوكي ا كوا ا اكس بليس كوا بليس ايغريك. مي واش انفيريور و ايغال دونك نتعرفوا على هادشي بيان سور واش انفيريور و ايغال. لاحظوا معايا مزيان دونك لا درت هنا انفيريور و ايغال يعني اي خاص يكون بيان سور 15 وزيد عليها 4 يعني هي 19 ولكن هنا مشات 18 يعني غتكون انفيريور ستريكت متفقين بيان. علاش بوكو كيفاش كنعرفوا هادشي كذلك تو سامبلومون غير اشنو غادي ندير غندير اكس بليس ايغريك موان 1 اوكي. شوف معايا اكس بليس ايغريك موان 1 موان اكس بليس 1 دونك يعطيني بيان سور لو نومبر هو ايغريك متفقين بيان. اي بيان سور ما تساوش لو با اللي هو اي بليس بليس متفقين بيان. دونك بيان سور هذا بيان سور هو البوكل ديالي. اي بيان سور دابا غنافيشي دونك سي اوت دونك لاحظوا معايا مزيان كيفاش كيتافيشي هذاك الشيء. دونك دائما كندخل لجوجل دونك بيان سور كيتافيشا كومسا يعني اول حاجه بعدا خصني نزيد واحد الخط اخر يعني خصني نزيد قبل من البوكل حيت الا ما درتوش قبل من البوكل غيبقى يتعاود. يعني هذا الميساج هذا غنعاودو عاوتاني هنا هذيك لانستركسيون غنعاودها هنا متفقين. عاد من بعد غندير بيان سور اونتر سا بيان سور غنكتب بيان سور واحد كوا كيفاش داروا ليها هما واحد سيغمو فيرتيكال من بعد ليسباس دو اسباس اوكي. ومن بعد كنكتبو بيان سور لا فالور اون ديسيمال يعني نقول لي 10 متفقين. و بيان سور هنا ايسي غنكتبو بيان سور الفاريابل اللي هو غيكون في هاد الحاله هو اي حيت اي هو الكونتور يعني غيبقى يتزاد بواحد متفقين بيان سور طق. وبيان سور دابا غنافيشي بيان سور بكوا مي قبل كاينه بيان سور واحد ليسباس ومن بعد كاين هاد السيغما دونك تو سامبلومون هنا صا يعني كاين هنا ميساج دونك غندير اسباس سيغما فيرتيكال اسباس بيان. دونك بيان سور دابا غنافيشي فيه بالهيكزاديسيمال يعني هيكس اوكي.
اي بيان سور هنا اي كذلك. اوكي اي بيان سور اند لاين اند لاين. بيان دونك تو سامبلومون شنو غادي يوقع؟ غادي تدار لي هاد اللين وهاد اللين وهاد اللين وهاد اللين، مي خاصني بيان سور ديغنيير لين اللي غنديرو بيان سور خارج من البوك بيان سور باش ميتعاودش بزاف ديال المرات. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. يعني هذا غنعاودو كذلك هنايا. متفقين؟ لا ميم مانيير بالنسبه الا كان بيان سور سيتي ليا الاوكتال، يعني غنشد هادشي وندير لي كوبي كولي. اوكي غير الفرق هو انني غنبدل بيان سور لا باس. متفقين؟ دونك تو سامبلومون هنا غندير بيان سور اوكت هنا بيان سور كوم سا باسكو بيان سور باش يجيني داكشي مقاد. اوكي باسكو هنا درت جوج ديال لي زيسباس. بيان دونك هنا بيان سور هنا غندير بيان سور اوكت. اوكي بيان سور صح. تري بيان دونك ندير ليكزيكسيون، نخدموا على ليكزامبل نفسه اللي داروا ونشوفوا داكشي واش غيخرج نفسه. يعني ليكزامبل شنو ليتيزاتور عطاه اش و 15 و 4. اوكي بيان دونك عطاه اش و 4 اولا 15 و 4. دونك نعطيوه اش، ها هي اش، ونعطيوه 15 ونعطيوه 4. دونك تو سامبلومون شوف اش اي فاشي بيان. دونك تري بيان دونك افيكشا لينا هادشي. غير كاين واحد البروبليم اللي بسيط، هو ان هنا بيان سور خصني نزيد شويه، خصني نزيد واحد السيغمون فيرتيكال يسي. بيان دونك فين اي لا، يعني هنا خصني نزيد واحد الميساج ici et bien sûr espace et واحد السيغمون فيرتيكال. هنا بيان سور شنو وقع ان تو سامبلومون هنا اي وي. دونك تو سامبلومون شنو غادي ندير؟ غنستعمل الفونكسيون 10 دبليو. دونك 10 دبليو اولا 6 دبليو باردون هي اللي كتعطيك بيان سور تريزيرفي ليا 3 كاز. متفقين؟ يعني هنا قبل ما نديز غندير بيان سور كوا 6 دبليو 3. متفقين؟ 3 يعني غنريزيرفي 3. متفقين؟ الى ميم مانيير غنكتبها باسكو بيان سور يقدر هاد اي يكونوا فيه 3 اولا غير 2 اولا 1. متفقين؟ دونك ايتي فين نكتبها اي نكتبها لا. متفقين؟ بيان دونك دابا نشوفو بيان سور دونك اش من بعد نعطيه 15 ومن بعد نعطيه 4. بيان البروبليم فين باقي ليا هنا ما زادش لي هذا. وي حيت هنا ما درتهاش. متفقين؟ دونك هنا بيان سور خصني نزيدها كذلك. دونك ليكزيكسيون دائما ليكزيكسيون باش تتاكد من هذاك الشيء واش فري ولا لا. متفقين؟ بيان دونك هادي دائما الميساج ديال الانتي فيروس كيبقى يدير لي. اوكي دونك اش اي بيان سور 15 4. دونك دابا مزيان مي تو سامبلومون عاوتاني وي حيت نسيت هنا ما درتهاش كذلك. سي دبليو خصني نديرها حتى في باش غنبغي نافيشي بالهيكزاديسيمال. اوكي يعني خصني نزيدها هنا كذلك. متفقين؟ دونك دابا مزيان. متفقين؟ دابا غيكون دابا مزيان ان شاء الله. دونك نجربو نعطيو شي حرف اخر. نعطيو مثلا ما غيقبلوش، نعطيو اش غيقبلو، نعطيو 15 فغي، نعطيوه 4 بيان. طيب بيان دونك بيان سور هادشي هو اللي بيان سور ليكزامبل اللي لاحظتو معايا بحال ليكزامبل. متفقين؟ دونك بحال ليكزامبل اللي لاحظتو معايا. اوكي بيان دونك شنو بقى لي؟ نجربو عاوتاني الاوكتال. اوكي نجربو كذلك الاوكتال يعني التي تالي او شي اوكتال. هنا باغ اكزومبل غنجرب نعطيه ار ما غيقبلهاش، نعطيه او غيقبلها. متفقين؟ لي شيفر نعطيه مثلا موا 8 ما غيقبلهاش، مي الا عطيتو باغ اكزومبل 8 غيقبلها. بيان نومبر دي شيفر مثلا نعطيه موا 10 ما غيقبلهاش، ولكن الا عطيتو 10 غيقبلها. بيان دونك بيان سور سي دونك بيان سور هذا هو الطابلو اللي لاحظتو معايا 10 8 10 وي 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 تري بيان. دونك هذاك الشيء كوريكت هو هذا. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا ليكزامبل. عافاكم.
اولا ليكزارسيس باردون. مي عافاكم تشوفوا ليكزارسيس حاولوا تعاودوا متفقين. دابا الحمد لله ولا كلشي متوفر، لوجيسيال يعني غراتوي غاتيليشارجيو وتستعملوا هادشي متفقين، باش تلصق في الراس. لا ما استعملتوش هادشي راه واخا تبقاو تشوفوا حتى 1000 مره اوكي، راه يعني خاصكم ضروري تطبقوا متفقين. اي بون كوراج.